شو قصتك عم بتغني إليسا كثير هالفترة؟ بحب إليسا، بحبها كثير وبحترمها كثير وبقدر لها. ما في حدا ما بحب إليسا، بس شو القصة؟ ما في شيء، بس إنه علاقة احترام ومودة فقط لا غير. طيب شو بدنا نسمع هلا؟ يلا هيك. أنا صار عندي غنية قطعت 100 مليون مشاهد وكانت وش خير كثير علي، و بحبها من قلبي، اسمها مش عم تزبط معي. لا عم تزبط معك رئيس، عم تزبط. يلا قلبي وعدتو اكرهك بكيك، قلبي وعدتو اكرهك بكيك، وقطع وصال بينك وبيني، ولما بمنامي بنجبر لاقيك، بكره الساعة الغمضت عيني، بس مش عم تزبط معي، مش عم تزبط معي. ساكني عايش بروحي مجنني، جوا حبك آسرني وعم كابر، رغم القسوة اللي بقلبك والتعب اللي مرافق دربك والبعد اللي عشته بقربك، أنا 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 مش عم تزبط معي، عشان غيرك لا والله مش عم تزبط معي، مش غيرك قول مش عم تزبط معي، عشان غيرك لا والله ماشي بدم الشريان، ساكن خلايا عقلي، نسيني حتى النسيان، حقيقة لمستها بإيدي، شفتها بقلبي وعيني، يمكن جن ويمكن موت، أما انسى ما فيا